السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استمرارا لحالة التردي الإداري الرياضي في مصر، الاتحاد المصري لكرة الطائرة يوقع عقوبة على كل من دعاء محمد ومريم مصطفى 4 شهور إيقاف و100,000 جنيه غرامة. كل واحدة 100,000 جنيه غرامة. بصوا بقى للقرارات وشوفوا ميعادها. النهارده احنا في مباراة السوبر، يوم مباراة السوبر يوم الجمعة، الناس منشغلة، فيقوم اتحاد الطايرة يطلع القرارات دي. ايه بقى؟ اسمع بقى معايا واضحك. بالنسبة لدعاء هتروح النادي الأهلي عادي وهتدفع 100,000 جنيه غرامة، بس هتتوقف 4 شهور. حلو؟ حلو. ولو الزمالك عايز منها تعويض مادي هتدفعه هي بعيدا عن النادي الأهلي، تعويض مادي. كانت دعاء محمد بقى ليه بتسيب الزمالك؟ عشان الزمالك ما بيدفعلهاش مرتبها من 4 شهور. القضية دي احنا ما بصيناش فيها أصلا وما اتكلمناش عليها أصلا، وعاقبنا دعاء محمد اللي بتطالب بحقها بإيقاف 4 شهور وغرامة 100,000 جنيه غير التعويض اللي هتدفعه للزمالك لأن عقدها مع الزمالك صحيح. أما مريم مصطفى اللي عقدها مع الزمالك باطل بحكم الجمعية، بحكم اللجنة الأولمبية اللي ما أقرتش العقود دي لأن ما فيش جمعية عمومية انعقدت عشان إقرارها. فعقدها مع الزمالك هيتم الاعتداد بيه وتنتقل عادي. برضه هتدفع 100,000 جنيه غرامة وإيقاف 4 شهور. بالنسبة بقى للقضية بتاعة التزوير، لو ثبت إن الأهلي مزور هتروح ببلاش. لو ثبت إن الأهلي ما زورش هتدفع الشرط الجزائي 3 مليون جنيه. طبعا زي ما احنا عارفين ان النيابه اقرت ان الاهلي ما زورش والنيابه حفظت القضيه، فده معناه ان المفروض مريم هتدفع 3 مليون جنيه للاهلي. حلو قوي. السؤال، هل الاهلي هيخلص على كده؟ يعني هيكتفي بكده، مش هيعمل حاجه تاني، مش هيتكلم في حاجه تاني والموضوع انتهى على كده؟ انا بقول ان شاء الله لا. ممكن نروح بقى نتكلم مع الاتحاد الدولي لكرة الطائرة، نشوف الناس اللي بتهرج دي بقى بتهرج ازاي. ان شاء الله النادي الاهلي يكسب، طبعا في اطار الطبطبة بتاعت الناحية الإدارية في مصر. ان ده مرتضى على صفحته طلع قال انا مش عايز ايمن الكاشف ومدحت شلبي الاثنين اهلاويه. طبعا هو يعني مدحت شلبي برامتزاوي، بس مش دي الفكره. الفكره ان هو مش عايز ايمن الكاشف يعلق، فقال لك خلاص نشوف له يا اما بلال علام يا اما حاتم بطيشه. حلو قوي. فطبعا ايمن الكاشف اعلن اعتذاره عن طريق المباراه، والمباراه هيعلق عليها واحد من اثنين، يا بلال علام يا حاتم بطيشه. طبعا ان شاء الله كلنا ان شاء الله مش هنشوف المباراه على اون سبورت، لكن برضه باذن الله نتمنى من ان لعيبتنا يبقوا رجاله النهارده. اهم حاجه مش الفكره بالنسبه لي ان انت تكسب ولا لا، الفكره انك تعمل كل اللي تقدر عليه وما تغلطش وتركز، واي فرصه تجيلك تحاول تسجلها. ان شاء الله النادي الاهلي يكسب، ان شاء الله النادي الاهلي النهارده ينتصر باذن الله. باذن الله النهارده النادي الاهلي يحقق السوبر، وباذن الله النهارده النادي الاهلي يكسب ويكسب فوز كويس كمان باذن الله. عندي امل كبير في ربنا ان شاء الله ان ده يحصل. ادعوا للنادي الاهلي كلكم باذن الله النهارده النادي الاهلي يكسب. اما بالنسبه لاتحاد الطايره فما بقاش فيه حد، يعني حتى مزبله التاريخ ما تنفعش، ما بقتش تنفع. بس كده، السلام عليكم.